عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه قصيدة برؤد التي ألفها عاشق الرسول الإمام محمد بن سعيد البوصيري رحمه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. جل الذي صفى يا مصطفى مهلا، يا مصطفى مهلا، أنت حبيب الروح، روح العزيزة فيها، روح العزيزة فيها. آمين تذكري جيران برسالمي، ما تجدد عن جارات من مكلة بدمي، أم هبتي لهمي تلقاء قاضمتي، وأرمى برغوفي والماء من عظامي، فما لعينيك إن قلت كفوفا متى، وما لقلبك إن قلت استفق يهيمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما أثبت المجد خاطي عبرة مضنا للبهار على خدك والعالمين. نعم سطيف من أهمق وكاني، والهم يدرب للذاكر العالمين. علائمي في الهبل أذني معذرة مني إليك ولو أكسبت لم تلوي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبتك حالي لا سني بمستطيلي، أدعو شاتي بلا داري منحسني. ما هل ثاني نسهلا كلا اسمعه، إن المولد عن الأولى في صمم. إني اتهمت نفسي الشيب في عذلي، والشيب أبعد في مصر آل تهمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبي خير الخلق كلهم. فاصرف